اني هوايتي نقال علوم، احكي لك الصراحة يعني احلى، احكي لك الصراحه، غير احنا انشهرنا بعد. غريب. اي، بين عمام وخواله صارت عركه، انقل من هذا اجيب لهذا، فمقضيها علوم واجيب هذا واودي لهذا، هاي هوايتي احكي لك الصراحه. يعني تسوي مشاكل بين اي، ماكو احلى شيء من المشاكل. الاربان طايحة بينهم. او مخلي لك اياها صار بالتوافي.